allez bien. اليوم كنتلاقاو فيديو جديده في القناه ديالي et c'est une vidéo foire aux questions Q&A غادي نجاوب على كاع الاسئله اللي كتطرحوا صافي با وان 200 دابا باش درت اخر Q&A. جو بونس كنت باقا في كندا. Je pense que c'est pas grave Canada. اخر Q&A mais ça fait longtemps وقع بزاف ديال الحوايج فورسيمون بزاف ديال الحوايج جداد جاو عندكم با مال ديال التساؤلات وانا صراحه كيعجبني هذا الجور دو فيديو باسكو كنتقربوا لبعضياتنا كتكونوا بروكسيميتي وكنقدر نجاوب على التساؤلات ديالكم فسان طاردي بدا جوست افون الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو لي ان بتي لايك ça m'aide beaucoup de mon côté تابونا للقناه الا مازال ما تابونيتوش et du coup sans tarder ندوزو لي كيسيون اللي طرحتوا لي sur Instagram. اللي كنت كنقول لكم ديما خصكم تابوناو ليا في انستغرام باسكو تما فين تو سباس وتما فين جو سوي اكتيف كل نهار هنا في يوتيوب. يلا جيسي دو بروندر ان ريتم غادي نبداو سخونين. اول كيسيون مسحره مريم قالت لي ما هو مصدر الدخل ديالك حاليا وشكرا. الوغ هادي سي اون كيسيون لي كتجيني ديما وحق الله العظيم الا ديما وحتى في لي كومونتير غتكونوا كتلاحظوها. بور ريبوندر ا فوت كيسيون اول حاجه عندنا كمصدر دخل هي يوتيوب. دونك اوني كرياتور دو كونتوني سور يوتيوب كنديروا فيديو دونك فورسيمون كاين واحد الدخل بسيط من يوتيوب. اوسي انستغرام انا جو سوي انستغراموز دونك عندي دي كولابوراسيون كاينين دي مارك اللي كيجيو يدويو معايا باش كنكري لهم دو كونتوني باش كندير واحد اون سيغتين كومبان بوبليسيتير ولا كيكونوا دي سيرفيس اوتر كل مره وشنو وهذاك هو ثاني مصدر دخل. ثالث مصدر دخل نقدروا نعتبروه هو نوها كوسميتيكس باسكو ابار انه اوني يوتيوبر اي انستغرامور نهضر عليه انا ومهدي on est aussi auto-entrepreneur donc الشركه ديالنا نوها كوسميتيكس. certes دابا حاليا موقفينها لو غران بوبليك mais on est en train de travailler sur pas mal de trucs en amont du B2B tout ça donc مصدر دخل بوحدو. et en tout cas l'activité d'entrepreneuriat et l'activité de YouTube ou Instagram هو المصدر ديال الدخل ديالنا. Alors هازار كتسولني alors هذه c'est une question plus عائليه ديال كتقول لي vous pensez fonder votre famille au Canada ولا في المغرب باش باغيين نديروا عائلتنا هنايا ولا في كندا. alors pour le moment صراحه الموضوع ديال كندا داك موضوع بوحدو غنهضروا عليه انا ومهدي باسكو سي واحد الموضوع اللي كيهمنا بجوج وانا بري واحد سيغتين ديسيزيون اللي ان شاء الله غادي تري بيانتو نبارطاجيهم معكم في لا شين دو فلوغ. مي ان توكا انا حاليا جو مي با دو بريسيون c'est-à-dire pour le moment je suis très bien هنايا في المغرب. الا جات وكتبت باغا نديروها هنايا كتبت في شي بلاد اخرى فرنسا ولا كندا اون سي با غادي تكون تما. مي ان توكا انا نهضر على راسي حاليا جو ne me mets pas du tout de pression ou ça viendra quand ça viendra que soit هنا ولا في المغرب que soit هنا ولا في كندا انا pour moi c'est pareil. مي كنفضل واحد الشيء شويه المغرب لحقاش كاين عائلتي هنايا كاين واحد لونطوراج زوين ما كتحسش براسك بوحدك تو بيان اونطوري دونك فورسيمون احسن لك. الوغ واحد لا كيسيون ماشي غير مشحره ياسمينه بغيتي عندي. الوغ قالت لي باين راجلك ما باغيش الاولاد واش كدابزوا على هادشي ولا على هذا الموضوع. En fait pour vous expliquer هو certes انا personnellement je pense que كاع العيالات والبنات كيكونوا بحال هكذا. حنا العيالات on a tendance à commencer à penser في الولاد وفي لا ستابيليتي وفي لو فيت دو فوندي سا فامي اي قبل من الرجال وقبل من الدراري. دونك فورسيمون انا دابا حاليا جو مو سون بريت ولكن ماشي حيتاش انا جو مو سون بريت كخصني ضروري نحتم على مهدي انه حتى هو يدو سو سونتيغ بري ونمشي انا امبوزي ليه لو شوا ديالي با دو طون. جو انكور تري جون كون مازال كانت عندي واحد 35 عام ولا نقولوا قربت تمشي ليا الحال بوغ لي زانفون هذاك موضوع اخر ولكن نهضر على راسي ولا لو كاد ديالي. جي 23 ans 23 عام باقا صغيره بزاف. الا جاو الولاد دابا بيان سور افيك غون بليزير مرحبا الحاجه اللي كتجي من عند الله مرحبا بها. انا جو سوي بريت زعما جو سري تري كونطون دو فوندي ما فامي دافوار ان بتي بيبي ستادير نكون مامون صغيره نكبر انا وياه تو سا. مي طونك مازال لو بابا طونك مازال راجلي اي ني با انكور بري فانا جو ريسبكت توتالمون باسكو سي اون بيريود تالمون زوينه ما بغيتهاش بغيت ندوز في احسن الاحوال. بغيت مهدي يكون فرحان انا نكون فرحانه نكونوا بجوجنا كنتسناو داك لو بيبي افيك امباسيونس نكونوا بجوجنا اوني بري اون سو سون بري اون فا سو سودي باسكو ما خاصش الحمل يطيح على لا ماما. هذا واحد ندوي مع بزاف البنات في انستغرام على هذا الموضوع اي كنحس باللي كيوقعوا مشاكل ابخي الولاده باسكو واحد من الطرفين ما كيكونش باغي ديك الساعه دوكو كيتامبوز عليه دوكو كيطيح الحمل على لا مامون لا ماجوريتي دو طون. دونك وداكشي كيقدر يفرق لو كوبل كيقدر يدير دي فريكسيون ما بين لو كوبل كيقدر يدير مشاكل. انا ما باغاش نهائيا داكشي انا كيما قلت لكم مازال صغيره تري امبورطون بور مو انا مهدي يكون فولي ريدي ويكون باغي
arrive يكون كيتسنى حتى هو لو بيبي افيك امباسيونس باش نعيشوا هذيك المرحله من حياتنا مزيان وباش نفرحوا بها وباش نعيشوها زوينه tout simplement. Femme du désert 14 قالت لي à part la préparation de votre projet, qu'est-ce que vous faites avec votre mari? Bah on fait des vidéos sur YouTube, on fait de la création de contenu. À part notre projet inchallah, دابا البروجي ديالنا مازال ما كندويش عليه بزاف لحقاش باقي خاصو شي شهور باش يوجد وباش يوقف على رجليه باسكو ça n'a rien à voir avec ce qu'on avait fait avant. دابا بدينا في شي حوايج كبار شي حوايج صحاح دي فون كتار دونك stay tuned. مازال on n'a pas encore envie d'en parler حتى صافي نكونوا وجدنا كلشي مي ضروري غادي تشوفوا شي شويه من لي زيتاب في لاشين دو فلوغ. في لي فلوغ راكم كتشوفوا شويه لي لوكو غتشوفوا شويه لاميناجمون لي طرافو توش ان شاء الله الا كتبتوا لي ما بين شي حاجه اخرى مي اون توكا حنا خدامين في صمت هاد الساعه. كيس كي تا بوسي على لونتربرونيا شنو اللي خلاك تزعمي ديري البروجي ديالك ونكون اون فام اونتربرونور؟ الوغ انا ملي كنت صغيره جي توجور ديك لا فيبر ديما كنت كنبغي ندير ديالي في المدرسه واش كانوا كيقولوا لي اش من ميتي باغا ديري الوغ شو كنت كنقول لهم باغا نكون مشهوره فاش كنت صغيره بزاف شو كنت كنقول لهم بغيت ندير لا مارك ديالي سا توجور ايتي ان ريف ومن ديما واخا مي بارون زال اخرى كنت جلست واحد النهار انا وبابا فاش كنت قبل ما نمشي لكندا وقال لي زعما سي كوا تي بروجي قلت ليه باغا نمشي ونلونسي لا مارك ديالي قال لي وي ان شاء الله دون 5 ans اي تو ما تسبقيش الامور وداكشي صدق دون ان an je l'ai lancé c'est parce que je crois en moi je crois en mes rêves وكان انا عارفه ومتيقنه انه جو بو فير شي حوايج لي زوينين لحقاش عندي ديك النبره ديال لونتربرونيا جي بوكو ديماجيناسيون جو سي كو جو سوي تري كالي مثلا انا اختاريت الدومين دو لا كوزميتيكس ما اختاريتوش غير هكذاك والله لي دومين كي سون لوكراتيف والله لي دومين لي كارتون اكطويلمون مي انا عندي واحد ليكسبيرتيز عندي واحد ضامنه الموضوع ديالي ضامنه متمكنه بزاف من داكشي اللي انايا كنعطيه في هذا لو دومين هذا داكشي علاش جي شوازي انني نزعم انا جو بيرسون اللي ملي كنت صغيره كنزعم وما عنديش شي حاجه سميتها لو ريسك في راسي جو مون فو توتالمون كنقول لا رابط الحاجه غنعاود نطلع باباها غنتقاتل معاها et ça ne me fait pas peur et je pense que je suis un bon profil pour l'entrepreneuriat parce que j'ai pas peur du risque et j'ai pas peur d'échouer. Certes c'est pas ثقه في النفس بزاف باسكو الواحد ضروري خصو يعبر لي با اللي كيدير ماشي غير يمشي هكا افوغليمون مي اون توكا كنتقاتل اي باغا نوصل وعندي لي زيدي و جو سوي بيرسوادي كو جو بو كريي دي شوز لي ما كاينينش و دي تروك لي فريمون زوينين فوالا داكشي علاش وي واش يخدم باباك ماشي كيسيون هادي ولا حشومه كاع لي كيسيون على كندا غاي صبروا شي شويه ان شاء الله بلاشين دو فلوغ غيكون عندكم لا ريبونس. شنو هي اكثر حاجه كتبغي في مهدي؟ الوغ صراحه شوفوا معليش نديرو داك تبوهيل وداك انا كنبغي فيه كلشي راجلي حبيبي العمر ديالي نو سي فري كاينين بزاف ديال الحوايج مي جو بونس كو الحاجه اللي كنبغي اكثر في مهدي سي الحنان اللي فيه اي en fait le fait انه il croit en moi وديما زايدني لقدام وديما دافعني لقدام وما عمرو كيقمعني في مي زيدي وعمرو كيقمعني في مي زونفي في مي زوبجيكتيف. كنعرف بزاف مالوغوزمون ديال البنات اللي كيكونوا طموحات و ايجون واحد لا جوا دو فيفر واحد الطلاق المهم كيكونوا دي فام مانيفيك مي كيطيحوا فواحد الراجل مساكن اللي كيطفيهم. انا سي با مون كا انا الحمد لله اللي طيحني سيدي ربي فواحد الراجل اللي كيزيد يمفي بغي كيزيد يديرني اون افون ونفتخر بيا وكيزيد بيا القدام باسكو كنت نقدر نطيح فواحد الراجل اللي يطفيني ويهرس ليا الاحلام ديالي و مي ريدوي انيوم باسكو كونط اون ايم كيلكان واخا كيما بغات تكون لا بيرسوناليتي ديالك داك لو كيلكان الا كان موفي ولا كان فريمون كيطغى بزاف يقدر يطفيك. اي انا الحمد لله سي با مون كا دونك جو بونس كو سي لا شوز كو جيم لو بلوس شي ميدي. الوغ سوكا قالت لي ما هذا سؤالي ما عندوش مع علاقه بي عنده علاقه بها قالت لي ودايوغ سا رجوان هذا السؤال ديال دابا قالت لي شنو كيبان لك في الشخص اللي كيتحكم فيك وانتوما غير في علاقه ستادير مزوجين ستادير مصاحبين. انا شوف كو ما عندوش الحق يتحكم فيك نهائيا tu es maître de tes décisions tu es maître de toi-même انت الا ما بغيتيش ديري شي حاجه ما ديريهاش الا بغيتي ديريها غديريها بزز عليه يا مون افي هادي سي اون ريلاسيون توكسيك وما خصهاش. Alors Yasmine كتقول لي tu fais quoi comme étude donc je pense que Yasmine est une nouvelle abonnée انا راسلي القرايه ça fait très longtemps
واخا شو القرايه ما عمرها كتسالي ضروري غدير دي فورماسيون ضروري tu vas apprendre de nouvelles choses ضروري surtout في لو دومين ديالي انا انتربرونيال فاش كتكون عندك شركه ديالك راك انت tu sais pas tout faire دونك ضروري خصك تتعلم الحوايج جداد خصك تتعلم شويه الاغاش كيفاش ديري ليكيب ديالك تتعلم شي شويه لا جيستيون تتعلم شي شويه لا كونطابيليتي تتعلم شي شويه دونك واخا كتدي الدبلوم ديالك انايا جي في دي ايتود ان ايكونومي درت استراتيجي دونتربريز ديفلوبمون انترناسيونال مي مازال لحد الان كندير دي بتيت فورماسيون بارسي par là j'ai fait la formation en cosmétologie qui a rien à voir مع الكوميرس دونك فوالا درت ليكونومي ما كنقراش حاليا دابا في لونيفرسيتي كنتبع مره دي فورماسيون دو اون سيمين ان موا فوالا مي ما كنقراش دابا كنخدم. Alors, Moroccan.na قالت لي quelle est la base pour refuser ou la accepter une demande en mariage. Alors la base بدا خصو يكون حب ما خصش يكون انتيري هذه اول حاجه. ثاني حاجه نقدر نقول لك هي اللي غتحتم عليك لا ديسيجن ديالك واش تقبلي الزواج ولا لا هي ثاني حاجه سي لي برينسيپ واش نتوما vous avez les mêmes principes واش vous avez les mêmes valeurs واش vous avez la même vision de voir les choses. انا ما كنقولكش خصكم تكونوا نتوما كتشابهوا على كاع النقاط تشدوني انا ومهدي الحمد لله كنقول بلي انا واحد العلاقه اللي ناجحه صافي 5 ans qu'on est ensemble الحمد لله ça se passe très bien لحد الساعه والله يبعد علينا الشر وهذا ولكن انا ومهدي راه اوني تري ديفيرون في بزاف الحوايج انا بلي ديفو ديالي وبلي ديفو ديالو انا بلي كاليتي ديالي بلي كاليتي ديالو و خاص ديك لا بيرسون ديما كيقولها ليا بابا خاص فاش تبغي تتزوج بكلكان خاص ديك لا بيرسون تكون مآمنه بيك وانت مآمن بها وانتيا ستادير نتوما بجوجكم خصكم تكونوا vous devez vous accepter les défauts et les qualités ديالكم c'est-à-dire مثلا انا عندي بزاف ديال لي ديفو je suis têtue je suis émotive كنفكر بزاف لي زيموسيون ديالي je suis impulsif les réactions ديالي في les décisions pas mal de défauts vraiment pas mal de défauts qui m'a bien sûr une des qualités et Mehdi il doit me gérer il doit gérer mes défauts et du coup il les accepte il sait que je suis têtue donc il sait كيعرف يتعامل معايا quand il voit بلي صافي راني كنقص راسي على شي حاجه كيعرف يتعامل il sait que je suis impulsive donc il me conseille dans ce côté il sait que je suis émotive بزاف الا فرحت كنفرح بزاف الا بقى فيا الحال كيبقى فيا الحال بزاف انا عندي ديما سي لي اكستريم et c'est un grand défaut مازال كنحاول نخدم على هذا الكوتي باسكو دابا مع بديت الخدمه اي تو لو ستريس il me tue vraiment il me tue le stress et Mehdi du coup il m'aide et عاوتاني لي ديفو ديال مهدي il est désorganisé مهدي il est بلا ما نقول لكم لي ديفو ديالو ما عاوتاني لي ديفو ديالو انا متقبلاهم et je fais en sorte de l'aider في لو ديفلوبمون ديالو باش يحيد دوك لي ديفو باش يحسن راسو et كنعرف نتعامل معاه على حساب لي ديفو ديالو اي فيس فيرسا خاص عاوتاني كما قلت لك تكونوا مامنين بعضياتكم تكونوا بري انكم ديروا دي كونسيسيون يكونوا لي ميم فالور لي ميم برينسيپ ستادير انت الحاجه اللي عندك حرام حتى هو تكون عنده حرام الا باش ما يوقعوش دي فريكسيون ابري العائلات خاصهم يكونوا انا جو بريفير ابري كاينين دي كا مي جو بريفير انه التربيه تكون لا ميم ماشي بالضروره لو ميم انفيرونمون ماشي بالضروره نفس لو نيفو دو في ولكن او موان التربيه تكون لا ميم يكونوا متقاربين et voilà je dirais ça et après dis-moi les relations dis-moi les mariages au début c'est difficile parce que كتدخلي واحد لا فامي واحد لا يدخل طون اسباس بريفي و تا في و فيس فيرسا اي دوكو دي فوا يوقعوا دي فريكسيون خاص عاد الولف خاص عاد يتوالف ديك لا سيتوياسيون باسكو ميم سي يا د لامور ضروري يكونوا دي بيتي بروبليم او ديبار ليي لداك لو مانك دادابتاسيون فوالا مي بوتيت ا بتي والواحد يمشي غير بشويه ويكبر راسو و اي سورتو ان كونساي سي توجور se mettre à la place de l'autre voilà donc نزيدو quelques petites questions salut la vidéo je me dis voilà بزاف سوما قالت لي dis-moi la vérité واش سي toi qui lis les commentaires وانتي اللي جاوبتيني وي انا اللي جو لي لي كومونتير وانا اللي كنجاوب الوغ غادي نساليو هاد لا فيديو بواحد لا كيسيون شويه حساسه اي دايوغ سي ان سوجي اللي ما كرهتش نزيدو ندويو انا وياكم عليه peut-être في الفيديو ولا في ان لايف sur Instagram et tout donc Zahra قالت لي es-tu ouverte à faire de nouvelles rencontres d'amitié avec des filles alors pour être honnête avec vous ça fait très longtemps que je suis complètement fermée صراحه peut-être تعقدت je sais pas peut-être qu'on pourra en parler كيما قلت لكم في une vidéo j'ai envie d'en parler parce que c'est un sujet très délicat انا راكم كتشوفوا ما كنخبي عليكم حتى شي حاجه je n'ai pas beaucoup d'amis mes amis
محسوبين على الرأس العصبي et la majorité du temps c'est des personnes اللي مقربين من من العائلة donc ils font partie un peu de la famille et mes amis sont très limités. أنا دابا حاليا quand quelqu'un devient mon ami c'est mon frère et Imad actuellement on a l'exemple parce que vous le connaissez c'est mon meilleur ami et c'est mon frère Imad أنا خويا et حاليا je ne veux que ce genre de relation. Je veux pas d'autres relations parce que j'ai été énormément déçue depuis des années. C'est-à-dire ماشي تكبر non pas du tout. Mais les relations humaines, j'ai toujours été déçue niveau amitié. Je pense que là, je suis le genre qui n'a pas eu de chance côté amitié. Mais les بنات elle a les amitiés filles-garçons, quand elle a les amitiés بين البنات, c'est-à-dire une meilleure amie d'Akshi, j'ai toujours été trahie, déçue, tout le temps, à chaque fois. Moi, je suis le genre de personne, les haka, c'est limite un défaut, c'est quand في شي واحد كيولي يعزيز عليا كنبدا نعطي limite ما كنبقاش انايا كنشوف mon propre intérêt, كنشوف son intérêt à lui. Et finalement كيصدق دايرها بيا au final et du coup ديك الساعه انايا كتجيني اون ديبرسيون, كتجيني واحد الصدمه قويه, ما كنبقاش نتاك اي ما بقيتش كنتاخ اي حتى هادشي دابا اللي كنشوف اكطوالمون في نوت سوسيتي ما بين البنات, داك السم والغيره والهضره ودو c'est-à-dire oui j'ai des amis certes mais محسوبين, j'ai des connaissances, j'en ai beaucoup. Mais à chaque fois كنجلس مثلا كنكون مع شي بنت connaissance وصافي حتى بدينا كنتقاربوا اي تو لو جور اون سو رونكونطرون فري كنجلسوا كندويو كنبقاش بغي النميمه والمقارنه والعياقه شفتي هادي شنو دارت, شفتي هذا شنو دار, انا اللي يبين لي انا كنت بلاصه ما نديرش هكا, انا داكشي ما عنديش معاه. Voilà, et c'est قليل فين vraiment je me sens en sécurité limite et je me sens bien avec une personne. Voilà, j'ai eu beaucoup de déceptions amicales. J'ai essayé, même si j'ai essayé, peut-être que le مشكل مني انا, j'ai essayé d'avoir des relations amicales, j'ai essayé هذا, ولكن à chaque fois les gens اللي كنتلاقى بهم ما عرفتش واش ça passe, surtout البنات, انا نهضر على البنات, ça passe pas avec انايا mes valeurs, c'est-à-dire فاش كنمشي نجلس مع un groupe de meufs ولا elle épuise mon énergie, كيبقى غير النميمه, الهضره في هذا والهضره في هذا والتعواج في هذا والتعواج في هذه والعياقات عرفتي كنرجع dégoûtée. Voilà, vraiment pas mal de fois, je sais pas où il y aura des gens qui vont se reconnaître. Alors c'est soit ça, soit كنحس بلي de l'intérêt في ديك la relation, surtout depuis que j'ai commencé. انا ماشي شي وحده اللي قايلها ما عرفتش غيديو مني, الواحد ما يدي مني, je suis une personne juste normale, ولكن je sais pas pourquoi depuis que j'ai commencé le métier ديال les réseaux sociaux tout ça, je sens que وليت نشم الانتيغي, وليت نشم شي وحده اللي جايه تدوي معايا باش دير لي الخاطر, باش تلعب معايا, باش تدي مني شي حاجه ابري je sens. Et شحال من مره je l'ai senti où j'ai donné une chance لديك la relation et finalement بدات كطلب مني طلب et c'est pas واحد la relation, واحد l'amitié اللي saine ou les sans intérêt. انا ما كنبغيش l'intérêt, انا vraiment non. Je préfère juste rester pote de loin, salam la بخير, مرة on se fait des cafés, مرة on papote là le monde de l'influence ولا الخدمه ولا l'entrepreneuriat ولا النكاب, mais ما كندخلكش ما بول بريفي وما كندخلش انا لطابل بريفي. جو بريفير كوم سا باش ما كيوقعوش مشاكل وباش انا كنبقى هانيه. c'est-à-dire oui d'abord j'ai des amis mais une fois je commence à sentir l'intérêt, je commence à sentir بلي je dois être redevable ولا كيتسناو مني انني ندير لهم شي حاجه, انا كنبعد باسكو انا بور لاميتي خاص الواحد يتدار, خاص الواحد يحس بيك ويتدار هو في بلاصتك وما يدومونديش لك. c'est-à-dire الا الحاجه غتجي, انا كنبغي الحاجه تجي مني, دخلنا بزاف ديال لي تروك. en tout cas les relations d'intérêt j'en veux plus. Je veux, je suis dans une optique je veux juste fonder ma famille, je veux rester bien, je veux travailler, je veux réaliser mes objectifs, bride des potes ou c'est-à-dire maintenant ma belle-sœur c'est ma pote, c'est mon amie Jihan, c'est limite je peux l'appeler ma confidente quand j'ai besoin de conseils, tout. Par exemple ma belle-sœur c'est mon amie et Imad c'est mon meilleur ami, bref des petites personnes que vous connaissez pas, mais en tout cas je ne veux pas de relations externes, des potes oui, mais je veux me consacrer et me concentrer sur ma famille, sur mon petit cocon, sur mon travail,
avec mon mari et avec les personnes proches de l'Aïla, and that's it, parce que Anna, pour moi ça marche pas. Voilà. Mais peut-être Inch'Allah le sujet de l'amitié une vidéo. Si ça vous intéresse, n'hésitez pas à me le dire en commentaire. Et sinon voilà les amis, quand c'est dit à la vidéo, j'espère que vous avez تكونوا surtout que ça soit معايا. انا ça m'a fait plaisir عسالي دو بابوتاحتي شويه معاكم. خلي كيسيون باقيين كاينين بزاف ولكن ما قدرتش نجاوب على tout le monde parce que la vidéo غادي فيها 4 سوايع الا بقيت غير دو. En tout cas, je vous fais des énormes bisous. Likez la vidéo اللي عجبتكم وشاركوا القناه اللي مازال ما شاركتوش. انا je vous dis à très vite Inch'Allah pour une nouvelle vidéo. Ou si la semaine prochaine غبرت عليكم راني probablement غادي نكون en voyage et غتشوفوا كلشي par contre la chaîne de vlog. C'est-à-dire الا غبرت هنايا سيروا la chaîne de vlog غيكونوا des vidéos chaque 2 jours, c'est-à-dire نهاريا نهار لا. Stay tuned. Donc je vous fais des bisous et à très vite Inch'Allah. Bye bye.